السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير. وياكم زيد الكربلائي. شباب، هاي الحلقة خاصة بالاسئلة. اذا حابين تسألوني اي اسئلة تحبون تسألوني او تعرفونها عني، فهاي الحلقة راح اوفى لكم للاسئلة، وانتو تسألون الاسئلة اللي تحبون تعرفونها، وانا بالحلقة الجزء الثاني للحلقة، يعني للاسئلة اللي راح اسويها، راح اسوي جزئين: الاول تسألوني، والثاني اجاوب بيها عن اسئلتكم واطلعها نفس التحديات قدامكم بالشاشة. بس شباب، الأسئلة مالتكم أريدها يعني أسئلة عامة أو عادية، يعني مو خصوصيات. مثلا من عادية إلى عامة اسألوني، راح أجاوبكم، لأن الخصوصيات يعني هي من اسمها الأسئلة يعني خاصة بي، فما أقدر أجاوبها، وخاصة إذا على اليوتيوب يعني الكل راح يشوفها. يجوز إذا تجيني بالخاص أجاوبك، بس يعني على اليوتيوب تصير شوي بيها زحمة. فشباب، بهاي الحلقة الصغيرة أتمنى عجبتكم، وإذا عندكم أي أسئلة اسألوني بيها، والحلقة القادمة راح أطلع أسئلتكم وأجاوبكم عن جميع أسئلتكم، لكن نفس ما قلت لكم أسئلة عامة. تحياتي لكم، زيد الكربلاي، ومع السلامة.